يسعد صباحكم بأنوار النبي في آخر يوم رمضان من سماء دبي، مع الحمام باكل الرز، إن شاء الله يكون صدقة إلنا لأولادنا يا رب وأهلنا. شوف الحمامة البيضة أول مرة من زمان ما أجت، هيها آخر يوم رمضان أجت تاكل الرز، بس الحمامة السمراء عم تضربها تخليهاش تاكل. يا حرام، بتروح وبترجع لما تخبي، لما تدير ظهرها. هاي أكل كتير، بس بتقتلوا الكل، حتى الحيوانات تتقتل على الأكل. الله لا يحرمنا من نعمته يا الله. طلع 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 طلع، طلع. الأكل مليان وراح تضربها. يا الله الطمع، يا الله الطمع حتى بالحيوانات. هاي الحمامة البيضاء تاكل عسكتة، تاكل بالسرقة عشان ما يشوفهاش الحمامة السمراء. هيها اجت اجت اجت، شفتها شفتها شفتها، اجت تضربها، اجت هربت هربت الحمامة البيضاء. يا حرام. تاكل لحالها قاعدة. هاي أجوا بقية الحمام، هاي الحمامة البيضاء جت، مش عارفة ليش مستقصدتها، يعني ما شاء الله الخير كتير. ها رز مليان، حاطة على العتبة كلها رز، ها مليان، بدها لأصحابها بس، راح تناديهم شكلها. يلا كلي يا حمامي يا بيضة، كلي قبل ما تيجي السمرة. صحة صحة صحة. ايش تطلع يا حمامة؟ اجت. إن شاء الله. شو بتستني؟ بدكيش تاكلي؟ اللهم صل على سيدنا محمد، ما شاء الله عنها بتجنن. هاي اجوا بقية الحمام، بس ما يتقتلوش. هي 3 ورا بعض، يلا صفطين، بيستنوا يستأذنوا من البيضة، لأن البيضة هي اللي أجت أول وحدة باعتبار اكتشفت المكان الأكل. هلا هم عم بياكلوا عسكتة، بيقدروش يجوا يضربوها لأنه هم داخلين عليها. هي مسالمة والله، والله الحمامة البيضة مسالمة فعلا، حمامة السلام. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. صحة صحة صحة. اجت هاي، يلا ما شاء الله كيف شكلها هاي الحمامة، ملونة بنفسجي مش سودا، على سكني على ابيض. شوف شوف شو بده يضربوها. تعالي تعالي تبديش عليهم، تعالي كلي. ايوه شاطرة، اجت عند الحمامة البيضاء. وين راحت؟ راحت يا حرام الحمامة هديك الحلوة مونسة. راحت البيضة. وين رحتوا؟ راح ينادوا، شبعوا راح ينادوا بقية اصحابهم شكلهم. هي اجت الحمامة البيضاء، رجعت. شو مالكم واقفين؟ شو بتستنوا؟ استنوا اصحابكم؟ اجت هاي الحمامة، بطلوا يخافوا مني، بس إذا بعمل حركة فجأة بخافوا بهربوا بيرجعوا، تعودوا إنه هون مكان أكلهم. كل يوم بحط لهم فطور وغدا الساعة 2، بين 2 و3 بحط لهم الأكل. إذا ما حطيت بيجوا بشوفهم بتذكر إني أنا ما حطيت لهم. سبحان الله، بروح بجيب لهم أكلهم، بيعرفوا الميعاد إمتى بدهم ياكلوا. الصبح على صلاة الصبح، صلاة الضحى، بعد صلاة الضحى، والظهر بين 2 و3. حتى أنا عملت حركة تحركت، هرب. هلا بيرجعوا. هم بنسوا إنه سويت حركة ولا بيرجعوا عشان الأكل بدهم ياكلوا. شوفوا هون زرعت ايش؟ ليمون وبرتقان، بذر ليمون وبذر برتقان وطلع، بس ما بعرف شو هي هلا الليمونة وشو هي البرتقانة، بس يكبروا اكثر بعرف من الورقة. وهي طبعا اللي هيك بطاطا، هذا نعناع، هذا كله بجو الامارات. أيوة برا في الحديقة في البرندة. هاي خضار حلو، هاي طبعا أوليفيرا، هاي بامبو، هاي حلوة. هاي طبعا أنا بذرة التمرة النخلة هاي زرعتها وطلعت. طبعا هاي حلوة، مسميتها غادة الله يرحمها على أختي، لأن غادة كان عندها وحدة زيها ما شاء الله بيطلعوا وما بيموت، بيرجع بيطلع صغار. شوفوا طالعين كيف بوبو صغير. شايفين هدول الصغار طلعوا ما شاء الله، شكلها كتير حلو، سميتها غادة. طبعا هذا بصل، بصل مشرشة حطيتها وطلعت هيها. هذا العروق، هاي الخضرة الصغيرة رفيعة تومة مشرشة كانت عندي زرعتها برضه، هي طلعت. هاي نبتة كانت صغيرة وطلعت كبرت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. هاي أوليفيرا، طبعا هاي أوليفيرا كمان. هاي فلفل بيحرق، اللهم صل على سيدنا محمد. وهي مطلقة طلع فلفل بيحرق، وهي منورة. مع الحمامة، صورة مع الحمامة. هاي هاي روزماري، هاي نبتة ماما الله يرحمها، جبتها ماتت هديك بس خليتها طرية بس. وهاي خضرة جبتها وزرعتها بس شرشت. هاي صبارة، هاي صبارة ما شاء الله لا قوة إلا بالله. رجعت الحمامة هي. سلام. ناخد صورة هيك.